السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لا دوزيام برانسيپ دو لا تhermodynamique. شفنا البروميير برانسيپ دو لا thermodynamique، شفنا لا نوسيون ديال لا شالور اي لو طرافاي. اليوم غادي ناتاكيو لا دوزيام برانسيپ دو لا thermodynamique. اول حاجه غادي نشوفوا كيلكو ديفينيسيون اللي غادي يخليونا نفهموا هاد الدوزيام برانسيپ. ثاني حاجه غادي نشوفوا علاش السبب ديال الظهور ديال هاد الدوزيام برانسيپ. السبب ديال الظهور ديالو هو لانسيفيزونس ديال البروميير برانسيپ. كاينين دي ترانسفورماسيون اللي كي اوتوريزيوهم البروميير برانسيپ، يعني كيخليو شي ترانسفورماسيون شي تحولات انهم يكونوا، ولكن تجريبيا دوك التحولات ما يمكنش يكونوا. سي بور سا انه بان دوزيام برانسيپ اللي كيحاول انه يبين لنا انتربريتي لنا دوك التحولات اللي كيبانوا في ليكسبيريونس. باغ اكزومبل غادي نشوفوا اولا غادي نشوفوا لي كوز ديال الظهور ديال لاباريسيون ديال هاد لا دوزيام برانسيپ دو ثيرموديناميك. برومييرمون عندنا l'insuffisance, je fais l'insuffisance du premier principe. L'insuffisance du premier principe de la thermodynamique. Alors, la première principe, le delta I, la variation de l'énergie interne égale à la chaleur, la somme algébrique de chaleur et le travail aussi par le système. Alors pour une machine monotherme، شنو هي واحد لا ماشين مونوتيرم؟ خاصنا بعدا كيلكو ديفينيسيون باش نفهموا هادشي. ماشين مونوتيرم une ماشين اللي هي كنقول ماشين مونوتيرم سي une ماشين qui fonctionne avec un seul source de chaleur، يعني كتخدم بواحد un seul source de chaleur، يعني عندها واحد seul source de chaleur. alors ça vous qu'est-ce que vous avez dit؟ يعني الا كان عندنا هذا هو la source de chaleur، هذا هو لو سيستيم ديالنا، ولا هذه هي لا ماشين مونوتيرم ديالنا، هذه هي لا ماشين ديالنا. الا خدات لا شالور من السورس دو شالور غتعطينا لو طرافاي، يعني عندها ان سول سورس دو شالور، يعني كوا سوا غتاخذ لنا لا شالور غتعطينا لو طرافاي، ولا غتاخذ لو طرافاي غتعطينا لا شالور هذا. عندها جوج احتمال. فاش كنشوفوا لو روندمون ديال هاد لا ماشين مونوتيرم شنو كيعطينا لو غان، يعني شنو ربحنا هاد لو طرافاي، يعني موان لو طرافاي دائما كنديرو موان دبل. علاش موان دبل في؟ حيت دبل في اي نيجاتيف، حيت كتعطينا دبل في اي نيجاتيف. موان دبل في سيغ لا شالور كيلو اوسي. وعندنا لا فارياسيون دو لينيرجي انترن فاش كنديرو البروميير برانسيپ بوندون اون سيكل. لا فارياسيون دو لينيرجي انترن بوندون اون سيكل كتعطينا كيو بلس دبل في تيغال زيرو بوندون اون سيكل. شنو هو السيكل؟ يعني ليطا انيسيال كونفوندي افيك ليطا فينال، يعني لينيرجي انترن طون كو هي واحد لا فونكسيون ديتا اي نو ديبون با دو شومان سويفي، يعني il dépend que de l'état initial et de l'état final. عندنا l'état initial هي نفس l'état final. alors la variation de l'énergie interne est égale à 0. alors Q plus W est égal à 0. alors Q est égal à moins W. فاش كتكون Q est égal à moins W alors le rendement est égal à 1. alors هذا هو l'insuffisance ديال البروميير برانسيپ، حيت نورمالمون امبوسيبل نلقاو واحد لا ماشين اللي عندها لو روندمون égal à 1. La deuxième cause de l'insuffisance de le premier principe de la thermodynamique فاش كيكونوا عندنا دو سيستيم، كيكون عندنا واحد لو سيستيم 1 وكيكون عندنا واحد لو سيستيم 2 وكيكون واحد ليشونج ديال لا شالور افيك هاد لي دو سيستيم. غادي نعتبروا تي ديال لو سيستيم 1 سيبيريور ا تي 2. فاش كنديروا لا فارياسيون كنطبقوا البروميير برانسيپ دو لا thermodynamique، لا فارياسيون ديال لينيرجي انترن بوندون اون سيكل دو ترانسفورماسيون تيغال ا 0 تيغال Q1 بلس Q2 بلس W ما كايناش، حيت اعتبرنا هاد لو سيستيم كيشونجي كو دو لا شالور، ما كيشونجيو غير لا شالور. شنو كنلقاو Q1 تيغالا موان Q2. ما كيعطيناش لو سونس ديال لا شالور هنا. في هاد الحاله نورمالمون ماتيماتيكمون سي Q1 الا كانت Q1 سيبيريور ا 0 Q2 انفيريور ا 0. سي Q1 انفيريور ا 0 Q2 سيبيريور ا 0. عندنا جوج احتمالات، ولكن في الحقيقه تجريبيا شنو كاين؟ الا كانت تي 1 سيبيريور تي جوج تي 2 لا شالور عندنا كي ان هو اللي كيعطينا لا شالور، يعني كي ان دائما داك السورس شو هو اللي كيعطي لا شالور للسورس فخوا تجريبيا. فاش كناخذ دو سيستيم واحد سخون وواحد بارد، داك السخون هو اللي كيعطي داك لا شالور لداك السيستيم بارد. ما يمكنش داك اللي بارد غادي يعطي لا شالور لداك اللي سخون وغادي يزيد هو يبرد، امبوسيبل. حطيتي واحد لوكور سخون حدا واحد لوكور بارد، فاش غادي تجي غتلقى داك لوكور اللي سخون غتلقاه برد شويه، وداك اللي بارد غتلقاه سخن شويه. كيسكوزافودي يعني داك لو سيستيم اللي هو سخون اصلا عطانا واحد السخونيه لداك السيستيم اللي هو بارد.
ما يمكنش داك لو سيستيم اللي هو ديجا بارد غيعطي داك لا شالور لو سيستيم اللي هو سخون، يعني غادي تنقص الحراره ديال داك لو سيستيم اللي هو بارد غيزيد يبرد، وداك لو سيستيم اللي سخون غيزيد يسخن، ما يمكنش تجريبيا. الوغ البروميير برانسيب شنو بين لنا؟ بين لنا انه كاين جوج احتمالات، يعني ممكن تكون كي ان بوزيتيف، ممكن كي ان نيجاتيف، ولكن عندنا حنا تجريبيا كي ان انفيريور زيرو، يعني عندنا غير هادي، يعني كي ان انفيريور زيرو كي دو سيبيريور زيرو. فهمتوا الاخوان؟ فاش كنقولوا كي ان انفيريور زيرو كي دو انفيريور زيرو، يعني كي دو يعني سيستيم دو، يعني فاش نقولوا كي دو راه خدا واحد لا شالور، وكي ان انفيريور زيرو يعني سيستيم ان عطا واحد لا شالور اللي كي ان اللي هي نيجاتيف. Alors, هادو هما les deux insuffisances ديال le premier principe. Le premier principe n'interdit pas que la chaleur ne soit pas transmise d'un corps froid à un corps chaud. Ou le système, ou le premier principe n'interdit pas le moteur perpétuel d'un rendement égal à 1. يعني هاد جوج حوايج هما اللي خلاو انه العلماء في البدايات ديال القرن العشرين في 1913 بداو انهم كيفكروا في لا دوزيام برانسيب، يعني كيحاولوا انهم يموديليزيو التجربه، داكشي اللي كيوقع تجريبيا كيموديلوز باغ ايكواسيون ماتيماتيك اللي كتخليهم انهم يفهموا شنو واقع فيزيائيا. سي بور سا بان هاد لا دوزيام برانسيب. ابري غادي يبان لا تخوازيام برانسيب دو لا تيرموديناميك. الو غادي نشوفوا سيكل دي تيرم. دابا شفنا غادي نشوفوا سيكل دي تيرم. شنو هو سيكل دي تيرم؟ سيتي ماشين دي تيرم هي واحد لا ماشين كي فونكسيون سيتي سيكل كي فونكسيون افيك دو سورس شالو. الو دائما في لا تيرموديناميك هاد الدوزيام برانسيب ديالنا اش كيقول لنا؟ كيقول لنا انه اي سيستيم كيما كان، اي موتور كيما كان، غادي نعتبروا هذا موتور تيرميك. غادي نبداو برومييرمون، غادي نبداو بموتور تيرميك. هاد لو موتور تيرميك ضروري خاصو يفونكسيوني افيك دو سورس تشالو. غادي يفونكسيوني افيك ان سورس تشالو، سورس نشالو اون، واحد سورس نشالو اللي هو دو، تيلكو هذا تي ان سيبيريور تي دو. هاد لا طومبيراتور ديال هاد السورس تاع شالو سيبيريور طومبيراتور ديال لا شالو. الو دائما هاد لو سيستيم شنو؟ هاد لو موتور تيرميك دائما كياخد لينا واحد لا شالو اللي هي كيو ان، كيعطينا الروندمون ديالو اللي كيعطينا واحد دبليو اللي هي انفيريور زيرو في هاد الحاله حيت هو اللي كيعطيها، وكيعطينا واحد لا شالو كيو دو. الو هذا هو لو موتور تيرميك. غادي نشوفوا الروندمون ديال هاد لو موتور تيرميك. عندنا دابخي لو بروميير برانسيب ديال لا تيرموديناميك ديلتا يو pendant une cycle de transformation دائما égale à 0. La variation de l'énergie interne est égale à Q1 plus Q2 plus W. كنشوفوا la variation de l'énergie interne ديال الموتور pendant une cycle de transformation est égale à 0. Alors moins W est égal à Q1 plus Q2. عندنا W inférieur à 0 moins W supérieur à 0 alors Q1 plus Q2 supérieur à 0. Alors عندنا Q2 inférieur à 0. Alors la valeur absolue ديال Q2 est égale à moins Q2. Alors غادي نعوضو هنا، عندنا Q1 plus Q2 supérieur à 0 ce qui implique Q1 plus Q2 شحال كتساوي؟ يعني هنا la valeur absolue ديال Q2 est également Q2. alors Q2 شحال كتساوي moins la valeur absolue ديال Q2 est supérieur à 0. alors Q1 supérieur à la valeur absolue ديال Q2. الو غادي نشوفو دابا الروندمون ديال هاد الموتور. دائما لو روندمون ديال الموتور اللي واغو كتكون لوغان. شنو لوغان ديال هاد الموتور؟ سير لا ديبونس لوغان شنو هو؟ عطانا دبليو موان دبليو دائما حيت لو روندمون سيبيريور ا زيرو، يعني موان دبليو حيت دبليو انفيريور زيرو كندير موان دبليو سير لي ديبونس لا شالور اللي عطيناه. يعني دائما الروندمون شنو عطانا وشنو عطينا، شنو عطينا هاد الموتور عطينا كي ان وشنو عطانا دبليو. ما غنشوفوش هاد لا شالور حيت ماشي مهم لا شالور، حنا مهم عندنا هادو طرافاي اللي عطانا. واحد المحرك ديال السياره شنو مهم عندنا؟ مهم عندنا ديك الحركه اللي كيعطيها لدوك الرويض انه كي افونسي القدم، يعني كي داك لو طرافاي اللي كيعطي الطوموبيل شنو عطيتيه انت؟ عطيتيه واحد لا شالور. موان دبليو سير كي ان، موان دبليو هي كي ان بلس Q2 sur Q1, alors tu égales à Q1 et tu égales à Q1 sur Q1 tu égales à 1 plus Q2 sur Q1 tu égales à 1 Q2 هي moins la valeur absolue ديال Q2 Q1 moins la valeur absolue ديال Q2 sur Q1.
عندنا كي 2 سيغ كي 1 لا فالور ابسولي ديال كي 2 سيغ كي 1 كي 2 سيغ كي 1 من هاد العلاقة انفيريور ا 1 الوغ هادي انفيريور ا 1 1 موان هادي انفيريور ا 1 هادي سيبيريور ا 0 الوغ لو روندمون لقيناه بلي ما بين 0 و 1. الوغ دابا شفنا هاد الموتور تيرميك الروندمون ديال الموتور تيرميك غادي نشوفو دابا لو روندمون ديال واحد لا ماشين ريسيبتريس غادي نشوفو دوزيامون ديال واحد لا ماشين ريسيبتريس. الوغ دائما غادي نعتبرو واحد السورس شالوغ الاول عنده واحد تي ان دائما هذا هو هي لا ماشين ريسيبتريس كو سوا ماشين فريغوريفيك غنعتبر في الاول غادي نعتبرو واحد لا ماشين فريغوريفيك ماشين فريغوريفيك هي الثلاجة هي الكليماتيزور ماشين فريغوريفيك ماشين فريغوريفيك هي واحد لا ماشين اللي كتحاول انها تحيد لنا واحد لا شالوغ من واحد البلاصه يعني كتحاول تبرد لنا واحد الشومبر فروا يعني واحد الشومبر فروا كتحاول انها تبردها كتكستريغ لا شالوغ من واحد الدار ولا من واحد التونيل ولا من واحد لا شومبر كتحاول تكستريغ لا شالوغ. حنا كنعطيوها لو طرافيك حنا كنعطيوها الضوء يعني حنا كنعطيو الكتريسيتي حنا كنعطيوها لو طرافيك. الوغ تي 1 هذا هو تي 2 يعني دائما كتفونكسيون افيك دو سوشيال. الوغ حنا كنعطيوها لو طرافاي لهاد لا ماشين فريغوريفيك باش غدير باش تحاول انها اكسترير دائما كنعتبروا تي 1 سيبيريور تي 2. الوغ هذه هي لا شومبر فروا اللي عندنا هذه هي الدار ولا ديك هي الثلاجه اللي بغينا انها تحيد من هذيك لا شالوغ وكتاكسترير واحد لا شالوغ من هنا وكتعطيها كتحاول تعطيها لواحد لو سيستيم اللي هو الشون. الوغ هذه هي لا ماشين فريغوريفيك. الوغ دائما لا فارياسيون ديال لينيرجي انترن تيغال كي 1 بلس كي 2 بلس دبل في. الوغ دبل في تيغال موان كي 1 بلس كي 2 وعندنا دبل في سيبيريور 0 الوغ كي 1 بلس كي 2 انفيريور 0 وعندنا كي 1 لا فالور كي 1 عندنا كي 1 انفيريور 0 حيت كتعطينا كي 1 الوغ لا فالور ابسولي ديال كي 1 تيغال موان كي 1 الوغ كي 1 شحال كتساوي موان لا فالور ابسولي ديال كي 1 بلس كي 2 انفيريور 0 الوغ كي 1 فالور ابسولي ديال كي 1 سيبيريور كي 2 فالور ابسولي ديال كي 1 سيبيريور كي 2. غادي نعقلو على هادي حيت دابا عاوتاني غنحاولو اننا نحسبو الروندمون شحال كيساوي. دائما الروندمون ديال لا ماشين شنو عطاتنا هاد لا ماشين يعني عطاتنا واحد هاد لا شالوغ اللي اكسترا يعني عطاتنا كي 2 على شنو عطينا حنا عطيناها واحد لو طرافاي يعني كي 2 على لو طرافاي شنو هو يعني هو موان كي 1 بلس كي 2. هذا هو لو روندمون ديال لا ماشين فريغوريفيك. دابا غادي نشوفو بومبا شالوغ هي نفس هاد البرانسيپ ديال الماشين فريغوريفيك غير هي شنو الفرق بينها وبينه هي انها كتحاول انها تاكستري لينا هاد كنعطيوها لو طرافاي كتحاول انها تسخن لينا هاد لا شومبر. حنا الماشين فريغوريفيك كتحاول انها تحيد لينا واحد لا شالوغ من هاد لا شومبر يعني هذا هي الفريغو اللي بغينا حنا اننا نبردوه يعني كتحاول تاكسترير واحد لا شالوغ من هذا وحنا كنعطيوها لو طرافاي. بومبا شالوغ يعني كنحاول كنعطيوها نفس الطرافاي مثلا ولكن ما مهتمينش حنا بهاد الشومبر فرو كنهتموا بهنا كنحاولوا كنبغيو نسخنوا واحد السيستيم يعني كان واحد البلاصه واحد الماشين واحد البومبا شالوغ يعني كتحاول تسخن لينا واحد لا شومبر اللي بغينا حنا يعني لوغان ديالنا هو هادكي انا هذا هو لوغان يعني هاد لوغان هو هادكي اللي كتعطينا لوغان ديال الماشين فريغوريفيك هو هاد كيدو اللي حيدت لنا داك الشومبر فرو هذيك الشغل اللي اكستري مي بومبا شالوغ كي 1 يعني ديك الشغل اللي عطاتنا لهاد لو سيستيم ديالنا. الوغ دابا غادي نشوفو هاد بومب شالوغ غادي نشوفو بومب شالوغ الوغ نفس الشيء بومب شالوغ غادي يكون عندنا سيستيم تي 1 تي 2 غادي تكون عندنا هادي هي بومب شالوغ ديالنا حنا كنعطيو هاد البومب كنعطيوها لو طرافاي باش تاكستري لينا واحد لا شالوغ هنا كي 2 كتعطيها لنا لهاد كي 1 تيلكو دائما تي 1 سيبيريور ا تي 2.
الو دائما دلتا يو، دائما داك الروندمون دونك شحال كيساوي لينا لو غان. شنو ربحنا هو كي دو على شنو عطينا حنايا هو موان كي دو، حيت كي دو عطات كي دو نيجاتيف كي دو، دونك موان كي دو اللي هي بوزيتيف على دبليو تيكالا موان، لا هادي هي كي ان، حيت تي ان موان كي ان على دبليو الو تيكالا موان كي ان دبليو هي موان كي ان بليس كي دو تيكالا كي ان سا كي ان بليس كي دو. هذا هو الروندمون ديال البومب شالو. دابا غادي ندخلو للمعقول، دابا غادي نشوفو لو سيكل دو كارنون. لو سيكل دو كارنون غادي نشوفو لو سيكل دو كارنون. الوغ دابا غادي نحاول نشرح لكم بواحد الطريقه اللي هي سهله هاد لو سيكل د كارنون. هاد لو سيكل د كارنون عنده واحد الاهميه كبيره في لا تيرموديناميك، وخاص كلشي انه يفهمو. الوغ تبع معايا مزيان باش تفهمو. الوغ فاش كنعتبروا واحد سيكل دي تيرم، الوغ سافو دير عنده دو سورس تشالو. دائما سيكل دي تيرم دي هي جوج، عنده دو سورس تشالو. الوغ كاينه تي ان هذا هو السورس تشالو، وكاينه هذه هي تي دو هذا دوزيام سورس تشالو. هذا هو لو سيستيم ديالنا كي ايشونجي لينا لا شالور كي ان مع تي ان. ما غاديش نديرو لو سونس ديالها كو سوا كيعطينا ولا كنعطيو. كيشونجي لينا لا شالور كي دو مع سيستيم دو، وكنعطيو حنا لو طرافاي ولا هو كيعطينا لو طرافاي. يعني اون جينيرال تيركو تي ان سيبيريور ا تي دو. شنو هو لو سيكل دو كارنون؟ سي ان سيكل اللي هو دي تيرم لي اونتيغمون ريفيرسيبل. هو السيكل دو كارنون هو دي تيرم بليس ريفيرسيبل. لو سيكل دو كارنون هو واحد لو سيكل لي دي تيرم اللي عنده دو سورس تشالو و ريفيرسيبل. اشنو كتعني ريفيرسيبل؟ يعني هاد لو سيستيم فاش كيشونجي لينا لو طرافاي، فاش كيشونجي لينا لا شالور مع هاد لا سورس اون، يعني فاش في ديك اللحظه فاش كيشونجي لهاد لا فاش كيتم هاد لي شونج تشالو كي ان مع لو سيستيم تي ان، كنقولوا دائما سيكل ريفيرسيبل. واحد لو سيستيم واحد ترانسفورماسيون ريفيرسيبل يعني واحد سويت دو ترانسفورماسيون كازي ستاتيك، يعني واحد لا ترانسفورماسيون اللي هي لونت اللي فيها واحد سويت ديال لي زيتا ديكيليبر تيرموديناميك. يعني اشاك انستون كاين واحد ليكيليبر تيرموديناميك. يعني فاش كنقول شنو هو اشاك انستون كاين واحد ليكيليبر بين هاد لو سيستيم وهاد تي ان. كيسكو سافو دير كي سافو دير انه هاد لا تمبيراتور ديال هاد لو سيستيم هي لا تمبيراتور ديال هاد ديال لا سورس شالور. يعني فاش كيكون كيشونجي هاد لو سيستيم لا شالور مع هاد السورس شالور اون، في ديك اللحظه كتكون لا تمبيراتور ديال هاد لو سيستيم هي نفس لا تمبيراتور ديال السورس شالور. كتكون عنده تي ان، يعني كيبقى يشونجي لا شالور كي ان. عاوتاني فاش كيكون كيشونجي لو سيستيم لا شالور مع لا سورس شالور الثاني، كتكون لا تمبيراتور ديالو هي نفسها ديال تي 2. يعني حيت سي اون سويت ديطا ديكيليبر تيرموديناميك. يعني اشاك كونستون شنو هو ايكيليبر تيرموديناميك؟ يعني واحد ليكيليبر بين، يعني واحد ليكيليبر ديال البريسيون ديال لا تمبيراتور ديال كذا. يعني فاش كيكون كيشونجي لا شالور مع تي 2 كيكون واحد ليطا ديكيليبر، يعني نفس لا تمبيراتور ديالو هي نفس لا تمبيراتور ديال السيستيم. يعني شنو كتعني؟ فاش كيشونجي لا شالور مع البروميير سورس شالور لا تمبيراتور ديال السيستيم هي نفسها ديال هذا ديال البروميير سورس. فاش كيشونجي لا شالور مع الدوزيام سورس شالور لا تمبيراتور ديالو هي نفس لا تمبيراتور ديال السورس شالور الثاني. يعني ترانسفورماسيون ديال لا شالور هي ايزوتيرم، يعني كيكونوا فيها دو زيزوتيرم. ايزوتيرم الاول تي 1، الايزوتيرم الثاني تي 2. فاش كيشونجي لا شالور كي 1 كتبقى لا تمبيراتور ديالو هي تي 1، فاش كيشونجي لا شالور مع تي 2 لا تمبيراتور ديالو هي تي 2، يعني دو ايزوتيرم. ثانيا فاش كينتقل من هاد كي 1 فاش كيشونجي لا شالور من هاد تي 1 كينتقل باش يشونجي لا شالور من هاد تي 2، هاد لا ترانسفورماسيون كتكون ادياباتيك. فاش كينتقل لو سيستيم كيكون كيشونجي لا شالور كي 1 مع تي 1 كينتقل باش يعاود يشونجي لا شالور كي 2 مع تي 2، هاد ترانسفورماسيون من تي 1 حتى تي 2 كتكون سون ايشونج تشالو، يعني كتكون ادياباتيك. الو دو زادياباتيك شنو كتعني؟ يعني فاش كنجيو لواحد دياغرام ديك لابيرون بي اون فونكسيون دو في، راه درت لكم في واحد الفيديو ريبريزونطاسيون غرافيك ديال ليزوتيرم لا دياباتيك، حيت هي عندها حيت مهمه. ليزوتيرم دائما هو هذا،
يعني فاش نقولوا تي ان سيبيريور تي دو هذه هي تي ان، هذا هو لوزوتيرم تي دو، يعني تي ان سيبيريور تي دو هادو هما لي زوزوتيرم. هذا واحد واحد ترانسفورماسيون اللي كتبقى فيها لا تمبيراتور كونستانت. يعني فاش كيكون هاد البريسيون هاد لا تمبيراتور في هاد البوان، فاش كنتقل من هاد البوان لهاد البوان كتبقى لنا لا تمبيراتور كونستانت، كيتغير الفوليوم البريسيون كتبقى لنا لا تمبيراتور كونستانت. هاد لي زوتيرم الثاني لو زوتيرم الثالث كتهدي تي ان تي دو. الوغ فاش كيما قلنا دوز ادياباتيك سافو دير فاش كنتقلوا من تي ان حتى تي دو، فاش كينتقل السيستيم يشونجي من تي ان د لا شالور كيشونجيها مع تي دو، كينتقل من تي ان تي دو، هاد لا ترانسفورماسيون كتكون ادياباتيك يعني سون شونج شالور. لا بون ديال لا دياباتيك قلنا كبر من لا بون ديال لي زوتيرم، ديال لي زوتيرم لا بون ديال لا دياباتيك هي هادي، ولا دياباتيك الثاني هي هادي. الوغ هذا هو لو سيكل د كارنو، هذا هو لا دياباتيك الاول، هذا لا دياباتيك ريفيرسيبل الاول، هذا لا دياباتيك ريفيرسيبل الثاني، هذا هو لو زوتيرم الاول، هذا هو لو زوتيرم الثاني. الوغ هذا وهذا شنو قلنا شنو هما دي زيزوتيرم ايزوتيرم، وهذا شنو هما لي زادياباتيك. هذا هو لو سيكل د كارنو اللي بغيت كلشي يفهمو، حيت هو لا باز ديال لي ماشين تيرميك. فاش غنوصلو لماشين تيرميك خاصكم تكونوا كاملين فاهمين هذا السيكل د كارنو. دابا شفنا هاد لو سيكل كارنو، دائما اي سيكل كيكون فيه سيكل موتور سيكل ريسيبتور. غادي نشوفو بور هاد لو سيكل د كارنو غادي نشوفو لو سيكل موتور و لو سيكل ريسيبتور. بالنسبه للاخوان الا كنتو كتفهموا هادشي اللي كنشرح مزيان نقولوها ليا في لي كومونتير، ما كنتوش كتفهموا شفتوا شي رومارك ماشي هي هذيك، شفتي انني كنزرب ولا كنتعطل ولا كنبقى نعاود الهضره بزاف، حاولوا انكم تقولوها ليا في لي كومونتير باش نعرف كيفاش غادي، ولا شي حاجه اللي ما شرحتوهاش نعاود نشرحها ما كاين حتى مشكل. الو دابا اول حاجه شفنا لو سيكل د كارنو، غادي نشوفوا اول حاجه لو سيكل موتور د كارنو. يعني غادي نشوفوا لو موتور د كارنو باش نشوفوا لو روندمون ديال هذا لو سيكل د كارنو موتور دو كارنو. هاد لو موتور د كارنو غادي دائما غادي نعاودو نرسمو لو سيستيم ديالنا. هذا هو لو موتور دو كارنو. دائما عندنا لا سورس شالور تي ان، عندنا سورس شالور تي دو، يعني غادي يعطينا اي بلا شالور من كي ان كي دو دبل في. الوغ لو سيكل د كارنو شنو هو؟ بي اون فونكسيون دو دائما دياغرام د كلابيرو. غادي نرسمو ليزوتيرم الاول اللي هو تي ان، غادي نرسمو ليزوتيرم الثاني اللي هو تي دو، غادي نرسمو لا دياباتيك الاول وغادي نرسمو لا دياباتيك الثاني. الوغ تي ان فاش كيكون كيشونجي لا شالور الموتور كانو كيشونجي لا شالور مع السورس ان كيشونجي لا شالور كي ان، يعني كتكون لا تمبيراتور ديالو هي نفس لا تمبيراتور ديال الثاني. يعني في هاد لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم الاولى كيكون لو سيستيم كيغوصوا هاد لا شالور كي ان، كيغوصوا هاد لا شالور كي ان. فهاد تي دو فاش كيكون لا تمبيراتور ديال السيستيم هي تي دو كيكون كيشونجا هاد لا شالور كي دو، يعني كيعطينا لا شالور كي دو، يعني كي هادي هنا كيشد كي دو كي ان هنا كيعطينا كي دو، يعني داكشي شفنا هاد المعنى هذا. الوغ لو سيكل موتور دائما لو سيكل موتور كيكون في لو سونس دي زيغوي دي مونطر، يعني هذا هو لو سونس دي زيغوي دي مونطر. عفوا هنا السيستيم كيعطينا موان كي دو في لو روندمون، كيعطينا موان كي دو حيت كي دو نيجاتيف ديما كنقولو موان كي دو. الوغ دابا غادي نابليكيو لو بروميير برانسيپ دو ثيرموديناميك هاد السيكل د كارنو. نابليكيو لو بروميير برانسيپ. Le premier principe شنو كيقول؟ يعني la variation de l'énergie interne pendant une cycle de transformation est égale à 0. يعني كيعطينا Q1 plus Q2 plus W est égal à 0. يعني غادي نعتبرو هادي A B C D. الوغ عندنا لو روندمون شنو هو؟ يعني لو ترافاي موان W على شنو عطينا Q1. الوغ موان W هي Q1 plus Q2 على Q1 تيكال 1 plus Q2 على Q1. الوغ هنا تبعو معايا مزيان، هنا فاش كنكونسيديريو ان غاز بارفي، هاد لو سيستيم فيه لو غاز بارفي، هاد لو موتور خدمنا بواحد لو غاز بارفي. الوغ فاش غادي نشوفو هاد ا بي غادي نشوفو هاد ترانسفورماسيون من ا بي، هاد ا بي من ا
تربي شنو كيكون فيها ليشونج دو شالو Q1 بليس W ديال AB شحال كتساوينا هي لا فارياسيون دو لينيرجي انتيغ من A تاع B. دونك T1 هي ايزوتيرم و لينيرجي انتيغ ديال لو غاز بارفي نو ديبون كو دو لا تمبيراتور. يعني الا كانت لا تمبيراتور كونستانت يعني لا فارياسيون دو لينيرجي انتيغ تيكال زيرو. با دو فارياسيون دو لينيرجي انتيغ تا كتفاريا لا تمبيراتور عاد كتفاريا لينيرجي انتيغ ديال لو غاز بارفي. الا كانت لا تمبيراتور كونستانت يعني با دو فارياسيون دو لينيرجي انتيغ يعني ديلتا اي تيكال زيرو. الوغ كي ان شحال كتساوينا هي موان دبليو ا بي يعني موان لانتيغرال لي موان بي دي في يعني بي دي دو في من في نعتبرونا من في ا تال في بي. كي ان ايزوتيرم يعني بي شحال هو ان ار تي هادي كونستانت كنخرجوها على دي دو في سير في من في ا تال في بي. الوغ تيكالا ان ار تي ان على de VB sur VA. Alors, Q1. Q1 est égal à NRT ln de VB sur VA. Autant que VB supérieur à VA, alors Q1 supérieur à 0. Alors, بنفس الطريقة غادي نشوفو من C تر D. Alors la variation de l'énergie interne C تر D tant que هو isotherme يعني كيساوي 0 تيكال W ديال CT بليس Q2 تيكال 0. alors Q2 تيكال موان W CT. alors شنو كتساوينا l'intégral P D de V من C تر D تيكال N R T2 intégral D de V sur V, C tel T, est égal à N R T2 ln de V D sur V C. Maintenant, V D inférieur à V C, alors Q2 inférieur à 0. حيت فاش كيكون ln ديال واحد الحاجة اللي قل من واحد يعني ln ديال ديك الحاجة هي قل من 0. alors فاش كنديرو Q2 sur Q1 NR غنختزلو بها تبقى لنا T2 sur T1 ln de VB sur VD sur VC ln de VB sur VA. الوغ باش نعرفو العلاقة بين T2 و T1 و VB و VC غادي نمشيو لهاد المنحنى هذا. غادي نشوفو في هادي سي دون ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفيرسيبل. هادي ادياباتيك ريفيرسيبل وعارفين شنو هما لي زيكواسيون ديال لادياباتيك ريفيرسيبل. عارفين بلي لادياباتيك ريفيرسيبل يعني تي في اس غاما موان 1 تيكالا كونستانت. الوغ غادي نطبقو هاد العلاقة هادي على هاد لادياباتيك ريفيرسيبل. الوغ تي بي شناهي هي تي 1 فوا في بي اس غاما موان 1 تيكالا تي سي اللي هي تي 2 في سي اس غاما موان 1. الوغ غادي نطبقوها حتى على هذا تي 1 في ا اس غاما موان 1 تيكالا تي 2 في دي اس غاما موان 1. الوغ فاش كنقسمو هادي على هادي كتمشي تي 1 يعني كتبقى لنا في بي على في ا اس غاما موان 1 تيكالا في سي على في 2 اس غاما موان 1 كنلقاو في بي على في ا تيكالا في سي على في دي. الوغ شنو كنلقاو انه في بي على في ا تيكالا في سي على في دي. Alors, en fin de compte, كنلقاو Q2 sur Q1 تيكالا موان Q2 sur T1 حيت كنلقاو هاد الالان هادي على الان هادي تيكالا موان 1 حيت في دي على في سي تيكالا في ا على في بي ماشي في بي على في ا يعني كتقلب. فاش كتقلب كتولي موان ال يعني كادو على ك1 تيكالا موان تي 2 على تي 1. الوغ كنجيو لو روندمون اون فان دو كونت ديالنا. لو روندمون شحال كيساوينا 1 موان Q2 sur Q1 يعني 1 بليس Q2 sur Q1 يعني 1 موان Q2 sur T1. هذا هو لو روندمون ديالنا لو روندمون ديال سيكل كارنو. وكنشوفو هاد الكارنو انه لاحظ انه كي 2 سير تي 2 تيكالا موان كي 1 سير تي 1. الوغ لاحظ انه دوكا دانا دياباتيك ريفيرسيبل كي 1 سير تي 1 بليس كي 2 سير تي 2 تيكالا 0. هادي هو اللي لاحقا اللي غادي يولي
لونتروبي هادي هي اللي غادي يقول لك اسيدي راه هي لونتروبي لا كونسيرفاسيون ديال لونتروبي في لوكا ديال دياباتيك ريفيرسيبل. نمشيو لواحد لو سيكل ريسيبتور. لو سيكل ريسيبتور نفس الشيء، نفس الشيء ما غيتبدل لينا والو، يعني نفس هادشي اللي درنا هنايا هو لو سيكل ريسيبتور. شنو اللي غيتغير؟ يعني انه كي ان هو اللي كيعطينا كي ان وكيستقبل لنا كي جوج، يعني كيعطيو كي جوج كيعطينا كي ان، ولو سيكل ريسيبتور كيتبدل هاد المنحه، كيتبدل هاد المنحه ديالها. الوغ نفس الشيء اللي غادي هذا وفي الروندمون فاش غادي نكالكيو الروندمون بنفس الطريقه لو كاع على لا ديبونس كنلقاو تي ان على تي ان موان تي 2 صافي. هادشي اللي غنلقاو، حيت غنلقاو الغوندمون، هو كي ان سير كي ان بليس كي 2، وديك لا طومبيراتور نفس الشيء غادي نقسمو كامل على كي ان، غادي تولي لنا واحد غنقسمو على كي ان يعني واحد بليس كي 2 على كي ان تيكالا ان سير ان ناقص كي ان سير كي 2 يعني تي 2 سير تي ان، غنضربو في تي ان غادي تولي لنا تي ان على تي ان موان تي 2 صافي. هادشي اللي غادي نحصلو عليه في الاخر، يعني بنفس الطريقه غادي نحصلو هذا. عاد غادي نجيو كارنو عطانا واحد لو تيوريم، واحد التيوريم اللي هي اساسيه، عطانا واحد لو تيوريم، تيوريم دو كارنو. شنو هي تيوريم دو كارنو؟ قال لك اودي كارنو يعني كيل كو سوا لو سيستيم، كيما كان السيستيم اللي بغينا ناخدو، كيما كان داك لي شونج تشالور ما كيهمناش، كيهمنا السورس تشالور طونك الروندمون كيتعلق غير بالسورس تشالور، يعني كيتعلق غير بلا طومبيراتور ديال تي ان و تي دو، ما كيتعلقش هنا بهاد كي دو شحال كتساوي وكي ان وهاد لو سيستيم كيفاش كيفونكسيوني. يعني لو سيكل د كارنو قال لك جميع اي سيكل د كارنو ديال اي ماشين خدامه بين واحد لا طومبيراتور تي ان وواحد لا طومبيراتور تي دو عندها نفس لو روندمون. يعني اي كيما واخا نبدلو هاد لا ماشين هادي وخلينا تي ان تي دو غادي نلقاو نفس الروندمون. يعني لو سيكل د كارنو ديبون كو دو تي ان اي تي دو ديبون كو دو لا طومبيراتور ديال لا سورس. يعني في النص ديال هاد الروندمون قال لك لو روندمون دو توت لي سيكل د كارنو فونكسيون اونتر لي ميم سورس et le même et il est supérieur à tout rendement d'un cycle irréversible fonction entre les mêmes sources. يعني قال لك اودي اي لو روندمون ديال هاد لو تيوريم ديال هاد لو كارنو سيبيريور الروندمون ديال واحد لا ماشين اللي خدامه في واحد لو سيكل اللي هو ايريفيرسيبل. يعني لا température ديال كارنو pour un cycle réversible qui est 1 sur T1 plus Q2 sur T2 est égal à 0 pour un cycle irréversible qui est 1 sur T1 plus Q2 sur T2 inférieur à 0. وكيفاش لقى بلي كي 1 سير تي 1 سي بليس كي 2 سير تي 2 فازو. يعني قال ودي بلي كوم كوا راه روندمون ديال الكارنو ديال سيكل كارنو تيقال 1 موان تي 2 سير تي 1 كيما لقينا، والروندمون ديال واحد ترانسفورماسيون اللي هي ايريفيرسيبل كيما كنعرفوا كاملين هي 1 بليس كي 2 سير كي 1. ونقول لك هاد الروندمون ديال كارنو سيبيريور الروندمون ديال ايريفيرسيبل، يعني 1 موان تي 2 سير تي 1 سيبيريور 1 بليس كي 2 سير كي 1. غادي نمشي واحد غادي تبقى لنا موان تي 1 سير تي 2، يعني غادي نجيبو هادي هنا غتولي لنا كي 2 سير كي 1 بليس تي 2 سير تي 1 سيبيريور انفيريور ا 0. يعني غادي نقسمو على تي 2 غادي نقسمو على تي 2 غادي نضربو في كي 1 غنقسمو على تي 2. فاش نقسمو على تي 2 وغنضربو في كي 1 يعني غتبقى لنا الوغ كيما قلنا غادي نضربو في كي 1 وغادي نقسمو على تي 2 غادي نضربو في كي 1 ونقسمو على تي 2 الوغ غتبقى لنا كي 2 على تي 2 بليس كي 1 على تي 1 انفيريور 0. يعني هذا هو لا تيوريم ديال الكارنو اللي من بعد غادي تولي لونتروبي.